السلام عليكم اعزائي الكرام، وتحية وتقدير لكم. معكم نبيل، technicien متخصص في les plaques la système automatique électrique. كما تشوف هاد l'écusson هذا ديال فرنسا. ريڭلنالو ال gicleur ات ديالهم، لقينا صعوبة باش نريڭليهم في ال tirage العافية ديالهم، والحمد لله فضل الله سبحانه وتعالى ريڭلنالو الامور ديالهم. مثلا عاودنا له هذا changé ناه، normalement nouveau. عندنا كذلك هذا nouveau، يعني عاودنا له حتى les filetages ديالو باش نريڭلو الامور ديالنا مضبوطة بالضبط، لان الا جانا واسع مثلا شي شوية المشكل غادي يسربنا الغاز. لقينا ال défaut ديالها كانه كان مسربنا حتى لداخل الغاز من هنايا، هكا راه حليتو وعاودتو. كذلك هذا عاودنا له ال gicleur ديالهم، يعني بربعه بيهم l'écusson عاودنا له ال gicleur ديالهم، ها هو دابا ناضي على حقو طريقو. اللي بغيت نوصيكم انه ما يمكنش انك تخدم في واحد ال domaine اللي ما تتعرفلوش، يعني تنسميو حنا التربيز، لان هذا تيبغي sensible يعني حساس. دابا راه ناضي على حقو طريقو، انا غادي نركبو ناضي على حقو طريقو، انا غادي نركبو غادي نسيي لكم بالضبط وتشوف العافية ديالو كي داير على حقو طريقو. بسم الله، هانتا باش تعرف ان الاحتراق تيكون لون ازرق على حقو طريقو. دابا راه ناضي، كذلك هذا كذلك ناضي على حقو وطريقو، مضبوطة العافية ديالو كما تنقولو حنا. فهمتي، ها هو مضبوط. كذلك هذا مضبوط حتى هو العافية ديالو، هو ناضي. كذلك هذا مضبوط العافية ديالو، ناضي على حقو طريقو، هانتا مريقلين monté على حقو طريقو. كذلك لقينا مشكل ديالو انه هاد ال tuyau هذا اللي دايزنا من هنايا ال coude ديالو، لقينا له les filetages ديالو شي شوية تنكل، عاودناه درنا له واحد ال joint ديالو، صافي راه ناضي. نقطعو كذلك من هنا هذا، نعاودوه. هو ناضي. هذا موديل طوكيو، السمية ديالو طوكيو، هي محيه شي شوية، النوع طوكيو. دابا هو ناضي. دابا راه مزيان، ها هو، ها انت، ها هو ناضي. واللي بغى شي استشاره ولا شي خدمة معكم نبيل نيت، normalement انا تن déplacer عندكم الديو تنخدمو لكم كلشي. مرحبا بكم معايا في ال page ديالي في الفيسبوك.